البنوك معطلين سيدي. ايه تاع البنوك معطلين، كلش معطلين. لا لا، لازم تبدا لنا كلش مع بعض، حنا في حاجة الى هذا. هذه ارضية خاصة يعني تاعنا، ملكية. ماني ارضية خاصة، نسبدا لنا هذا. على هذا ضروري لان فيها إعادة تنشيط الإنتاج السينمائي. déjà باش راح يلونسيو الفيلم تاع الأمير عبد القادر مع أكبر مخرج أمريكي، حصلت ما جينا نلقاو لها بلاصة في الجزائر بالسيف. donc لابد واحد نبداو فيها les studios ودير les extérieurs ودير كلش.